كل الخرائط قد تاهت ببوصلتي، إلا طريقك باق فيه مستندي. كل الدهاليز قد سدت مغالقها، دهليز عفوك يا مولاي معتمدي. من ذا ألوذ وكل العارفين على مضمار بابك تعفو الذنب كالزبدي. فأنت زنادي، أنت لي مدد، وأنت تعلم ما في القلب من كبدي. يا من يمن على العاصين، هذه يدي وهذا ذلي، وهذا منتهى خلدي.